شكلها. تعالوا نعمل اطيب حلا موكا باسهل طريقه وتطلعوا ما ارتب شكله. ويلا نبلش ولا تنسوا المقاطعة. اول اشي بدي كاستين حليب. معالق طحين، 4 معالق كاكاو، كاسة إلا ربع سكر، ومعلقة قهوة سريعة. حركهم على البارد وبشغل عليهم النار وبضل احركهم لحد ما يكثف القوام، وبس تصير بهذا القوام بطفي عليها. بضل اكرر الطبقات بهذا الشكل وبنزلهم على الصحن بهاي الطريقة، وبرجع بكرر الطبقات وبرجع برصهم مع هديك الطبقة بهذا الشكل هيك وبلزقهم ببعض. وهلا بغلفها بباقي الصوص، وهلا بدي احطها بالثلاجه ساعة زمن وارجع. اقطعها بهذا الشكل وهيك، وشوفوا الفن. طلع طلع طلعوا.